السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نستعرض أبياتا للموازنة للشاعر جورج صيدا في قصيدته وطني. ونبدأ في البيت الأول: ما رست حيث رست في كل نوى لو أباحوا لي بالدفة يد. ومع قول الخير الدين الزركلي: أقسيت عنك ولو ملكت أعنتي لم تنبسط بيني وبينك بيدو. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن البعد عن وطنه مرغما، أما الاختلاف عند جورج شبه زمام أمره بدفة السفينة، أما عند خير الدين الزركلي شبه زمام أمره بالعناء. ووجه آخر من الاختلاف عند جورج فرق بينه وبين وطنه البحر، أما عند خير الدين الزركلي فرق بينه وبين وطنه الصحاري. ويقول جورج: ما رست حيث رست فلك النوى لو أباحوا لي بالدفة يد. أما القروي يقول: ولو خيرت لم أهجر بلادي، ولكن ليس في العيش اختيار. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن هجرته عن الوطن مرغما، أما الاختلاف ليس زمام أمره بيده عند جورج، أما عند القروي لم يكن اختيار السفر من اختياره. وفي قول جورج: ما رضيت البين لولا شدة وجدتني ساعة البين أشد. وفي قول فرحات: كم تحملت من البين وكم ذقت فيه من أفانين العذاب. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن البعد أو البين عن الوطن، أما الاختلاف عند جورج رضي بالبين بسبب ضيق العيش والشدة، أما عند فرحات تحمل صعوبات الوطن عندما كان فيه. وفي قول جورج صيدح: غاب خلف البحر عني شاطئ كلما أرقني فيه رقد. وقول شفيق معلوف: وغادر عند صخر الشط أما تذوب عليه تحنانا وشوقا. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن البعد عن الوطن وشطآنه، أما الاختلاف عند جورج يتحدث عن بعده عن أحبابه، أما عند شفيق معلوف يتحدث عن بعد المهاجر عن أمه. وجه آخر من الاختلاف عند جورج: الشاعر هو من يعاني من البعد، أما عند شفيق معلوف الأم من تعاني من البعد. وفي قول جورج صيدح: وطني ما زلت أدعوك أبي وجراح اليتم في قلب الولد. وفي قول أكثام السيفي: موطن الإنسان أم، فإذا عقه الإنسان يوما عق أمه. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن وطنه وتعلقه به وجعله بمنزلة الوالدين، أما الاختلاف عند جورج الوطن بمثابة الأب، أما عند أكثم الصيفي الوطن بمثابة الأم. وفي قول جورج صيدح: فيه مر العيش يحلو وأرى في سواه زبدة العيش زبد. وفي قول خير الدين الزركلي: العين بعد فراقها الوطن لا ساكنا ألفت ولا سكنا. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن جمال الحياة في الوطن، أما الاختلاف عند جورج صيدح: لا يجد شيئا جميلا بعيدا عن الوطن، فكل ما في وطنه جميل. أما عند خير الدين الزركلي: لا يألف الأوطان ولا ساكنيها بعيدا عن الوطن. والحكم هنا أجاد جورج أكثر، لأنه أكد المعنى والشعور عندما كرر المفردات بقوله العيش، فأكد جمال العيش في الوطن. وفي قوله جورج صيدح: فيه مر العيش يحلو وأرى في سواه زبدة العيش زبد. وفي قول الجواهري: وما سرني في البعد حال تحسنت بلادي أشهى لي وإن ساءت الحال. التشابه: كلا الشاعرين يتحدث عن جمال الحياة في الوطن وحبه له في كل الأحوال، أما الاختلاف عند جورج: الحياة في وطنه أحلى وإن كانت بلاد الغربة جميلة، أما جواهري: الحياة في وطنه أجمل وإن كانت حالته حسنة. وفي قول جورج صيدح: وطني ما زلت أدعوك أبي وجراح اليتم في قلب الولد. وفي قول شفيق معلوف: في قلوب المغربين جراح حملوها على الجباه الجعاد. التشابه:
كلا الشاعرين يتحدث عن معاناة المغترب ويصفها بالجراح. الاختلاف عند جورج الجراح في فؤاد الشاعر، أما عند شفيق معلوف الجراح في قلوب المغربين. وأيضا وجه آخر من الاختلاف المعاناة النفسية عند جورج، أما عند شفيق معلوف المعاناة النفسية وجسدية. وفي قول جورج سيدح فتجشمت العنا نحو المنى وتقاضاني الغنى عمر النفد. وفي قول نسيب عريضة بعدت عنها أجوب الأرض تقذفني منى حثثت لها ركبي وأضعاني. التشابه كلا الشاعرين يتحدث عن سعيه لتحقيق أمانه، تحمل المعاناة لتحقيق أمانه في كسب المال. أما نسيب عريضة سعى إلى تحقيق أمانه بهمة عالية. بيت مشابه طوى الدهر من عمري 30 حجة طويت بها الأصقاع أسعى وأدأب. وفي قول جورج هل دار الدهر الذي فرقنا أنه فرق روحا عن جسد. أما قول المتنبي ماذا الوداع وداع الوامق الكمدي، هذا الوداع وداع الروح للجسد. التشابه كلا الشاعرين يصف الوداع كالموت أي كفراق الروح عن الجسد. أما الاختلاف عند جورج يصف فراق الوطن، أما عند المتنبي يصف فراق من يحب. وفي قول جورج سيدح زار إلماما فما ملت إلى ضمه حتى تجافى وابتعد. وفي قول زياد فقمت للطيف مرتاعا فأرقني فقلت أهي سرت أم عادني حلم. التشابه كلا الشاعرين يتحدث عن طيف المحبوبة، الاختلاف قام إليه ليحتضنه، أما عند زياد قام إليه فحسب. بيت مشابه نعم سرى طيف من أهوى فأرقني والحب يعترض اللذات بالألم. وفي قول جورج سيدح يخفض العالي من المال خلا ويقيم المال فيه من قعد. وقول جميل صدق الزهاوي فترفع بالإعزاز من كان جاهلا وتخفض بالإذلال من كان يعقل. وبيت مشابه ابن الورد واطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. وفي قول جورج وليس يرويك إلا نهلة بعدت من ماء دجلة أو سلسال لبناني. وشفيق معلوف يقول موطني ما رشفت وردك إلا عادا عنه فمي بحرقة صادي. التشابه كلا الشاعرين يصف حبه وحنينه للوطن ويتحدث عن ماء الوطن، أما الاختلاف لا يرتوي إلا بماء الوطن، أما عند شفيق معلوف ماء الوطن يزيده عطشا وحبا. وبيت مشابه للفرات باسما للحياة عن سلسبيل كلما ذقته طلبت المزيد. الآن قد انتهينا من الأبيات الموازنة لقصيدة وطني للشاعر جورج سيدح. لا تنسوا الاشتراك في القناة لتعم الفائدة على جميع طلابنا الأعزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ محمد معالي حامد.